يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك ارعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك ارعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. فاستأنسي بالمنع وارعي حقه، إن الرضا وصف المنيب الألمع. وإذا بدا من ناطق الوجدان ما يدعوك للياس الذميم الأشنع، فاستيقظي من نومة الغفلات وليكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي. يكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي. إن العطاء امداده متنوع، إن العطاء امداده متنوع. يا حسن هذاك العطاء المتنوع، وردوا على نهر الحياة وكلهم شربوا، وكم في الركب من متضلعين. حاشا الكريم يردهم عطشا وقاد وردوا، وأصل الجود من ذا المنبع. أصل الجود من ذا المنبع. يا رب لي ظن جميل وافر قدمته أمشي به يسعى معي. يا رب يا رب لي ظن جميل وافر قدمته أمشي به يسعى معي. كل الذي يرجون فضلك، كل الذي يرجون فضلك امطروا. حاشاك أن يبقى هشيما مربعي. كل الذي يرجون فضلك امطروا. حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.
حاشاك أن يبقى هشيما مربعي. ثم الصلاة على النبي محمد سبب القوي إلى المقام الأرفع. هو عصمتي وعروتي فاستمسكي يا نفس بالمجد العظيم الأمنع. صلى عليك الله يا علم الهدى، يا مصطفى يا خير كل مشفع. اللهم صل